مرحبا رفقاتي، اليوم جبت لكم فيديو جديد مع الشيف بانجي. طبعا جايب سمك بلا حسك، هذا السمك اسمه فرخ السردين، منفضيه بوعاء ألمنيوم، منضيف عليه حليب ديناصور أعور، نص كيس دواء خسيل ألو، منغطيهم لمدة نص ساعة لبين ما يختنقوا. طبعا هاي المادة ما رح نذكر اسمها احترام لحرمة شهر رمضان مشان ما حدا تقلب مادته. منجيب السمكات مع حليب الديناصورات منفضيهم، بعدين بنغسلهم بمية حفوضات. منجيب زبدة، منشطف البندورة وفي قلب الصاج. هذا الشيف بانجي بتحسه ميلل، بتحسه يأسان، بتحسه ما بعرف كسلان، مع انه بخترع لك اصعب واشنع وافظع طرق الطبخ. بشلف هيك التوم فقسه في حاله، بتلاقيه بزت البندورة، يعني بتحسه هيك انه شلون حدا حط مسدس براسه وعم بقول له قوم اطبخ. بجيب قرن بصل، بربطهم بزتهم، دبس فليفلة كليب، سطل الله اعلم شقد فيه جراثيم. منفضي السمكات، منشيل قرونة غزال فليفلة، منغطي الطنجرة، منحرك بالطبخ، منشلف الغطا، منطلع ريحة الزنخة لوين وصلت، وصلت لسابع طابق. هي الطبخة. هون الشيف بانجي يعني حابب يعمل ريجيم هو بنفس الوقت، مشان هيك سوى هاي الطبخة. يا سلام يا سلام عليك، يا سلام عليك. طبعا له كتير فيديوهات، هذا نكتفي بهذا القدر.